وانا مو ردت ما اخلي الدون يبكيك، واذا مو الدون انت على راسي الدون، بس نسخه منتهية عمره 32 سنة، يعني ايش راح يسوي؟ لا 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 هيك اخلي الدون يبكي. والله عيب عليك هيك تطبع. زين انت شو اسمك رونالدو؟ اخوان اسمه رونالدو يحكي على الدون. يا مرحبا ازيكم شو الخير؟ اخوان اليوم جاني تحدي من شخص يقول لي تعالوا سمعوا التحدي بلا زحمة. ريتا انت طلعتي نسخه رونالدو الجديدة وانا عندي نسخه ميسي ال 105 ورونالدو همين الجديد، خلينا نسوي التحدي ميسي 105 ضد كريستيانو 101 النسخة الجديدة، ونسخة ميسي اقوى نسخه باللعبة فما راح تتقارن، واحتراماتي للدون اكيد. اي حبايب مثل ما سمعتوا انه هو يتحداني العب برونالدو هو ميسي، توقعاتكم يا اخوان منو حيفوز؟ اني لو هو ميسي 105 لو الدون 101؟ بس قبل تشوفون حبايب حطوا like، اشتراك قناة، تفعيل الجرس. ها حبايب تعالوا خلينا نشوف شلون شحنا لهذا المتابع package ميسي 103. حبايب مجرد دخل لقناه تليجرام خليته لكم بالتعليق المثبت بالوصف، هم اذا تحبون تفوزون انتم لا تضيعون هيك فرصة حبايب، ترى والله العظيم مسابقات يومية، وعلى فكرة يعني اختار دائما من الناس اللي داخله على القناة. طبعا حبايب الحمد لله وصلنا ال coins الى 1500 coins. يلا تعالوا خلينا نفتح له package ميسي. الف مبروك الف مبروك ربح ال package. وهنا يا اخوان طورنا ميسي الى 101. ها رونالدو جايين بنسخة انا مريت قالوا رجعتي يوم قالوا طلعتي رونالدو الجديد ال show time وقاعدة تحيطين بيه. اي راح اسحلك بيه، مخلي ميسي 105 تهايط بيه، مو منزل لك اقوى لاعب باللعبة كلها. الدون يعني مو قوي؟ مو قوي باللعبة، عمره 38 سنة ترى ميسي هذا 2015. بس تقول على رونالدو كبير من الاخير. كبير والله. تاليسكا تعال دقيقة، يعني ما يفيد بعد باللعبة، لا ما لا سرعة لا شيء لا بنا. على ميسي هكر. تعال تعال تعال، انا منزلت حرفيا هسه هكر باللعبة. شوفوا اخوان اخاف ما تشوفونه، هذا ميسي 105 جاي يهايط على الدون بي. انا شوفوا يا اخوان انا احب ميسي، بس رونالدو لما تجي تهايط على الدون هنا اوقف، okay؟ يلا تعال رونالدو تعال تعال تعال. رونالدو شنو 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 رونالدو نتك تعبان رونالدو. شو كل شيء ما في. روحي روحي منوب كلش منوب، تعال هسه خالتي طقك وحده من هاي. بلو بلا بلا بيتر شمايكل هنا. والله ريتا راح تندمين على كل كلمة، والله العظيم. لا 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 هيك اخلي الدون يبكيك، وانا مو ردت ما اخلي الدون يبكيك، واذا مو الدون ريتا على راسي الدون، بس نسخه منتهية عمره 32 سنة، يعني ايش راح يسوي؟ والله عيب عليك هيك تطبع. زين انت شو اسمك رونالدو؟ اخوان اسمه رونالدو يحكي على الدون. تروح ليك؟ انت انا مع الحق. استغفر الله. ولولولو يتنتج برا. روح دون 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 دون. هو هذا شفتيه باله؟ شفتيه مو قلت لك. رونالدو لا تقول على رونالدو منتهي كافي عاد. انت المنتهي باللعب. بابا رونالدو شو تضحك على رونالدو؟ رونالدو؟ لا لا ابلع يا عمر الدون. دون استهزئوا بيك يا الدون، استهزئوا بيك يا الدون، فيك سوالك كالما كالما. لك اسكت يابا اسكت اسكت رونالدو اسكت اسكت رونالدو. يلا بقى انا احترم ميسي، قلت لك انا ما عندي شوية ميسي بالعكس سريع. يعني ترى انا من محب رونالدو ما قلت لك من عندي شوية، بس هلا لان احنا لازم نعترف الحقيقة انه هاي النسخة مو زينة. تاليسكا تاليسكا عمري حتى تاليسكا قول عليك رونالدو عزل هدفين بشوط واحد. رونالدو بلعت هدفين بشوط واحد يا ابو سعد يا ابو سعد. اثنين كافي لو بعد رونالدو اثنين كافي. متاكدة من هذا كلامك ريتا؟ اي والله متاكدة منه. مرة ثانية لا تستهزئ برونالدو، مرة ثانية لا تستهزئ رونالدو، لا تستهزئ بالدون. بابا محصور ما يقدر ما يقدر ما يقدر ما يقدر عمي والله والله سواها شوارع، محمد سواهم شوارع. يلا ما يقدر خطية ما يقدر. عشان بيكهام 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 كانتي كانتي. كوليبالي يلا كوليبالي كوليبالي كوليبالي. ليش تحكي على كوليبالي؟ ليش تغلط عليه؟ كذا اكرهها. وين هي؟ ضاغطك كوليبالي؟ ضاغطك؟ انت المفروض تحب الهلال لان تدري شنو؟ لان فازوا على النصر قبل كم يوم، بس ما ادري صراحة شنو. لا والله بتكذب. والله هدف بتكذب، والله هدف بتكذب، والله هدف بتكذب، والله هدف بتكذب، والله يا اخوان جاي بتكذب علي. لا تستفزين رونالدو بعد تمام؟ حلوة حلوة. الشوط الاول انا فايزتك، يلا شوفني ولك اريد اشوفك اريد اشوفك. هسه اشوفك هسه اشوفك رومنتادا المنوب. بابا الاستحواذ كله الك وانت كل شيء ما تسوي حرفيا. عمي سوي لك شيء، سوي لك حركة، سوي لك فد فعالية تبورني. انت وين لعبتي؟ انت وين شفتي الحارس مالتي؟ مرتين شفته، مرتين قولت عليه بس شفته تسديدتين قضية هاي بس. دون، ابلع من عمك، ابلع من عمك. منين رونالدو؟ من عمك، من عمو الدون، ابلع منه، ابلع. يلا بالله. والله العظيم اي بالغلط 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 بالغلط، هدف بالغلط، هدف بالغلط، انا بالغلط غلطت. حلو حلو حلو، روح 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 التاريخ يا ابويا. حلوة ما يكون، حلوة ما يكون، حلوة يا اسطورة. اخوان على السريع الكل يحط like، ما اخليه يفوز، وداعتكم ما اخليه يشتم ريحه الفوز اليوم. تستهزئ بالدون ولك؟ لك كل شو لا الدون. ابن الفيا. هاي وين؟ هاي وين؟ هاي للجمهور اعطيتها؟ للجمهور تمريره من حضرتك للجمهور. كونتي كونتي، يا عمري يا عمري يا شمايكل، يا عمري يا شمايكل، يا عمري والله انت محظوظة، والله بنيه محظوظة، اكثر بنيه محظوظة بالعالم. انا لو ما حظي تعبان ما يجيبك على يا رونالدو. شو الهدف هذا اخوان؟ هدافه كلها تافهة، اهدافه كلها تافهة. ابلعي المنوب، راح تخسرين، راح تخسرين. انا منوب؟ استغفر، تروح ليك. صار لك ساعة تراوغ ما دبرتها. صار لك ساعة تراوغ، سويتهم شوارع؟ وين؟ شو حاصرك؟ حاصرك اثنيناتهم، حاصرك ما تقدر. يلا وداعتك حاصرك اثنيناتهم. يلا بلش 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 فضني. دروجبا، ميسي، مايكون. لا بشرفك لا R2. ابلع لك، ابلع من السون. تعرف للسون متفوق عليك لرقمه 7، للرقم الدون قدوته، اتوقع قدوته هو اخوان مو؟ التاريخ يجي يتسجل، التاريخ يجي يتسجل. استغفر الله، ما بقت بس دقيقة واحدة اخوان، اخوان بس ما يلا دون. استغفر الله واتوب اليه. اخوان مقضية بس يكسر، بالله الكريم ما يصير. رونالدو كافي ترى. يا رب. What what what، يا بنت المحظوظة، يا بنت المحظوظة، هاي شنو؟ عبالي راح تلعب مباشرة. ابلع من عمتك، ابلع من عمتك، والله محظوظة. وش غير لعبة افضل اللي بيسمعك. ابلع من عمتك. اخوان اخوان محلفتكم اني الهدف حظ لو قوة مني، محلفتكم اني كتبوا بالتعليقات. يلا والله محظوظة، والله محظوظة، هالبنية محظوظة. بما انه سحبنا رونالدو تنسون ال like، الاشتراك، تفعيل الجرس. ابلع عليك، ابلع، روح امسحها امسحها امسحها.